هلو بنات، هاي الطريقة الثانية للخبانة. شوف شلون هم تحضرين دنابيس ابو راس طباشير، شوفي، وتاخذين القياس بالعكس، تاخذين القياس اللي ترديه، تريد 20 بالطباشير او تخلين دنبوس افضل. شوفي هنا وصلنا هاي منطقة الردن، شوفي أيضا تخلين نيشان، أو مثلا قياس، يعني قياس اللي هاي تاخذيه بالدنبوس أبو راس، نفس الحالة. هنا تفترين ويا العبا كلها، تاخذين القياس المضبوط. هاي أسهل طريقة للخبانة. هسه هنا يأشرها.